السلام عليكم الاخوان، معنا واحد السيد اللي مشارك في الفيلم ديال اكالينو اذا منينو. دابا غادي نعرفكم مع هذا السيد. عرفنا راسك السي. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير. معكم ايوب ام علي، فكرة وتوزيع ادوار وسيناريست فيلم اكالينو اذا منينو، من ابداع الشباب ايتمنى التغبات. السي ايوب معلي، بغيناك يعني توضح للمشاهدين يعني هذا الفيلم مثلا اللي انت انك السيناريست ديالو والكاتب ديالو، كيفاش تعرض؟ واش من بعد يعني راه سمعنا بلي انه تسرق، يعني تسرب في المواقع التواصل الاجتماعي، بغيناك توضح لنا مزيان هذا المشكل. بالنسبة للفيلم يتسرب فعلا، يتسرب من طرف شخص مجهول الهواية. حنا ما بيننا وما علينا ود اخي محمد. فردت اتقيمت تجاهدت المكالمة يساوي ديال الشخص هنا هي انستغرام الفيسبوك مثلا، انستغرام الفيلم عفوا الفيسبوك، هاد مواقع التواصل الاجتماعي تيني تسلا يا زنا ديال الرابط تكشم تفتني العمل. نفس الشيء تمارة مده مثلا 4 شهور 5 شهور. تفتن هباء المنثورا مشينا ديال الفيسبوك، راه الصدمة والله الا الصدمة. وبالنسبة للفيلم يعني ملي تعرض في دار الشباب، واش يعني حديتو في دار الشباب ولا مازال غادي يتعرض؟ الفيلم يتعرض في دار الشباب، الحمد لله يسولو راه يتعرض ديال المؤسسة ديال يسولو راه يتعرض برا يكون المنطقة. نوا ان شاء الله يسولو كوري يدوز برا يتعرض برا. ولا اني ما باش تناض داخل محمد. وبالنسبة لهذا الخبر ديال التسريب، يعني كيفاش انت يعني كيفاش جاك هذا الخبر؟ يعني واش شي واحد قالها لك؟ اي عمل، يعني اي عمل اي واحد يخدم غير الحاجة يعني ضروري من المقابل. قدرنا نسولك مثلا، الدراري تمازير تغل مجموعة غير السن، يعني والله كرفسني بزاف في الفيلم، يعني مثلا صافي الفيلم بزاف الموارد باش نتجني الدار مثلا، voilà الفيلم، لوحة مثلا الاخر فنية، donc يعني ماشي معقول، ماشي من الاخلاق غادي دير مثلا غادي يسرب الفيلم، voilà اكس، voilà يا المريد الاخر يا مهم ور الدراري شكون يتسرب ولا اللي ما يتفرج هذا. donc يعني سميتو، الاخر فعل لا اخلاقي. والله ممكن الدراري تبعنا السيد يسربني الفيلم. بالنسبة يعني بغيناك توجه ليه شي رسالة مثلا لانه تخليه هو مثلا انه يتراجع على هادشي اللي كيدير لهذا الشخص. رسالة لهذا الشخص الاخوان، يعني الكاميرا. تنقول ليه الله يهديك رغم كل شيء، ولكن حاول انك يكون عندك الضمير بحال الناس. راه الناس كيديروا الفلطات من طبيعة الحال، ولكن كيتراجعوا. هذيك القضية ديال النشر راه ماشي واعر، بالعكس حنا شرفينا، راه شرفتينا، يعني حفزتيهم. حفزتينا. وباش تجي وتهز العمل ديال شي واحد راه شرف ليه، ولكن غادي نتابعوك قضائيا باش انك، حيت يعني هذه الممتلكات مادام انك تهز الحوايج ديال الناس عندها انت تقدر تخون، تقدر دير اي حاجة، تقدر تقتل بنادم وتنكرو. يعني حاول انك تدير عقلك. إيه، خصها دورتي يا كرا. بغيناك تهضر لينا شوية على هذا الفيلم اللي داروا الدراري. هذا الفيلم ودار الله يعطيكم الصحة، راه انتاج مزيان. وانا هذا اللي دار هذا المشكل هذا ديال باش يلاحوا الاخر بلا كاع بلا اخبار الدراري، راه حشومه كاع. لحد الدراري عندهم الامل باش يديروا عاوتاني مرة اخرى محاولات ثانية، يلاحظوا عاوتاني بعض اللحظات اللي ماشي مزيانه باش يديروا عاوتاني الفيلم يكون نقي شوية مزيان. ولكن راه لا اله الا الله محمد رسول الله. إيه، خصها دورتي يا كرا. السلام عليكم سي حميد. بارك الله فيك سي زاهر. نراك هذا تسول شوية في الفيلم ديال الناس كرم الدراري متمازيغت. سول غورس باش يبان بالفيلم وتلاحظ في الفيلم. عاودي الفيلم بارك الله عليكم. يا الفيلم إيجان صراحة إلا المستوى. صراحة توقعوا طريقة الناس الناس النوله صراحة تصوير زونا ما شاء الله عليكم. واخا رغم البداية داك شقوا شوية، ولكن تحاول نكون تكمل مزيان المجهود. بارك الله عليكم وصافي. والتحيه للسي ايوب مول الفكرة. صراحة السيناريو سي المستوى صراحة والله راه والله لا تيتقام كيد قدرت الفكرة. ناس ايوب سي جازا خصك بطريقة ربما ما كانش شهادة الجمعية، ربما صراحة تعجبني الفكرة كيد غير كيد اصلا كما تفكر الناس مثل الطريقة سي جازا ايوب تعجبني الفكرة مزيان. مش ناس شجاع العمل الاجتماعي الوضع جمعوي ولا كنا كان اولا شجع المدن سواء غدوز لقدام. شدان تلقاو كما غتشجع مثلا قدام كنشجعوا كل الدريات مثلا قدام داينا. مزيان صراحة. فيلم مستوى صراحه. نتمنى اي تجوز لقدام اكثر. شكرا. واحد الشخص اللي طبعا عنده حتى هو دور في الفيلم ديال اكالينو اذا منينو، باش حتى هو يعطي لنا واحد التصريح على هذا الشيء اللي وقع لهذا الفيلم، وكنتمناو انكم تصغيو ليه وتسمعوا ليه مزيان. سي حسن العزوزي. السلام عليكم سي محمد. يعني بخير، كنا الصحة مزيان. بارك الله فيك. بغيناك تهضر لنا شوية على هذا الفيلم وعلى هذه القصة اللي وقعت هذه الايامات، كيفاش سقطوا الاخبار وكيفاش مثلا وقع هذا الشيء وشنو كتقول لهذا الشخص؟ ما هذا هنا غير ودي اليوم نسلا انا والله العظيم ما نتصدموا السي محمد باش يداز بنادم الواتساب يزنا يضرب باش تكتب الفيديو на الانترنت. والله العظيم بارك مع ديك تصدمك صراحة. انا الفيديو نا العفو لا وصافي. انا الفيلم نوتاغوف كان علين 5 شهور نهضر 4 شهور يدخل كان يدود بنادم يسعي 2 دقائق من 3 دقائق صاحبي عرفتي كارك الفيسبوك المقاطع تحشوم صاحبي يا مزربي الحق. إيه خصها دورتي أكره. مرحبا ولا السلام عليكم. طبعا الدراري يعني الفيلم حلا بزاف. المهم راني صور بزاف من الحلقات. نيت تاع ناس مازيرت زوج مثلا المسألة مواكلة مثلا بزاف المشاكل. المسألة كذلك مثلا الزواج كمسألة اجتماعية نديس بزاف من العراقيل. الفيلم طبعا اللي تطرح نقاط الضغط غادي تكا الحلول، يعني تسنت الحوايج، يعني طبعا يعني الانتاج الفني الاخر، يعني يتكان الحلول اللي تمو كلشي تاعنا تمازيرت. Voilà. المهم على اي الفيلم يحلى. وعليكم السلام. وعليكم السلام اخويا الزعماني بخير. بغيناك تهضر لنا شوية على هذا الفيلم اللي داروا الدراري. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. قرن تشكر يعني الفيلم نتفرج كيس نتفرج جميع زعما نولي سامن لا من رجال الخفاء لا من المصورين لا من الطاقم الممثلين. زعما هي فكرة ناجحة ويرد تشكر المخرج الكاتب السيناريو، يعني اذا متصورا نتفرج في غد الفيديو عبارة عن مشاقات زرينت يعني في الادوار الخفاء باش عاود يعني اللي قالت يات كي كنفرجكش نتشديك استعجبها صراحة. هي المجهود جبار، هي فكرة ديال الثقافة القديمة، اللباس القديم، تمازيرتنا ما تغريب خاطر المشاكل غولان دوار. يعني فيلم عبارة عن رسائل متعددة. وصراحة يعجبها الفيلم بزاف، نتمنى وتفشلم يعني هذه كبداية ان شاء الله توفق من المسيرة تسكر من الافلام يظن ان شاء الله، ولما لا تسميت المنصة اليوتيوب. اتيان الدخل عبارة تسلم ديك مثلا كفكرة وصافي. عبارة تقدم القاعة ماشي مشكل، يعني سنة التكال كرة التكال القاعة ماشي مشكل للذكور وللنساء او الجانب الانثوي. من بعد تسير من القناة اليوتيوب كي تسرب كلشي شكون القناة اليوتيوب تجي لك تسير الدخل يرونو مثلا تقريبا انا مسنيت بزاف الحوايج يرونوك العراقيل اللي خدمت نونس الافلام ان شاء الله. نعم ان شاء الله. يعني السيدي ساولي. انك راك سقسا الناس مرحبا انك انستغرام الفيلم في الفيسبوك الناس لا انك ودي تتفرج يعني 8 دقائق في الفيسبوك الناس ما تطخ كشما فعلا في الفيسبوك فان سميت اش كيزني الرابط كشما غفان الفيلم استغربا تصدماغ يعني يا العمل نيك تكسو توتي ديك السمارة تكرفس ديك تمحن ديك الله العوان تفتين غور تفتين مواقع التواصل الاجتماعي من طرف شخص مجهول الهواية راه غادي تجيك الصدمة اخي محمد. وبالنسبة لهذا السيد واش انتم غادي تتابعوا قانونيا؟ غادي نتابعوا قانونيا. وبالنسبة سميتو واش كاينه شي جمعية ولا غير كمجموعة غادي كاينه جمعية دابا الحمد لله، دابا راه صوبنا الوريقات ديالنا وصوبنا ال dossier ديالنا والحمد لله راه ما غادي يكون غير خير ان شاء الله. شنو هي الرسالة اللي كتخلي لهذا السيد؟ الرسالة اللي تنخلي ليه وهو انسان بدون ضمير. اذا انسان بدون ضمير يعني بمعنى الكلمة. فرد 30 واحد ما 40 واحد تكرفس ديال العمل مده 4 شهور تزرام التمثيل تزرام تيميزار غور تكرفيس تافو ترول سدا دوز دا كسم مدني مثلا الماكلة كسني الغدا كسن سهر مدن فرد تقدم يا المنتوج حلاني تمازيرت يدو ديان يا نسيد وري عليه وري السكير او وري كرفيس وري زري يدو ديال سياكي العمل يسرقك يا العمل فرد تبارطاجا كيمشينا وري ربح وري تجي ربحان الهدف الناس وهو غير كيضيع لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. إيه خصها دورتي أكره. السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. الصراحة شرف لي أن يعني الأعضاء أو يعني الناس اللي خدموا اللي سهروا على الفيلم ديال كما كتشوفوا في الخلفية. ديال البلاد، كيهضر على المشاكل ديال المنطقه، وكيهضر على الاراضي، كيهضر على المشاكل اللي هي مشاكل كثيرة بزاف بالنسبة للاراضي ديال الجموع، بالنسبة للاراضي السلاليه، بالنسبة للمعاناه ديال الشباب. لان صراحة ان الفكرة ديال الفيلم جات على اساس انها باش تحل واحد المشكل او واحد العقدة اللي طرات في المنطقة ديالنا، اللي هي المشكل ديال الاراضي. هو ان بزاف ديال الشباب بصح كيسافروا، كيدمروا، يعني كيضربوا بزاف ديال الثمنه باش انهم يجيبوا الفلوس باش انهم يشروا الاراضي مثلا، باش انه يبني. يعني راه كاين بزاف، كاين لا المشاكل كاينين، لا بالنسبة للقبيلة ولا بالنسبة حتى للدوله. يعني هذا المشكل هذا من كلا الجانبين، هاد الناس ديال هذه المنطقة كيعانوا من المشكل، لا من القبيلة ولا من الدوله. لان ما يمكنش الانسان كيسافر كيجيب الفلوس، يلا ديك الفلوس يلا كتكفيه باش يشري الارض، رغم ان القبيلة ديالو كتحتوي على بزاف ديال المسافات، الهكتارات ديال الاراضي، ولكن هذا الشاب هذا ما كيستافدش من هذه الاراضي. donc كيضطر انه يشري الارض، كيعاود يسافر، كيجيب الفلوس على اساس انه يبني واحد الدار عاوتاني. يعني هذا الشيء هذا كياخذ له واحد الوقت كثير، ولا نقدروا نقولوا واحد الوقت اللي مستحيل انه يحقق فيه هذاك الهدف. donc هذا الفيلم هذا جاء على اساس انه يعالج هذا المشكل هذا بالنسبة للجزء واحد اللي هو اشنو هو، احنا غير المشكل ديال القبيلة بعدا، بعيدا على المشاكل ديال الدوله. وهذا الفيلم هذا كان غير فكرة، والصراحة كان غير هذا السبب حتى انا باش نقول لكم على هذا المشكل، باش حتى انا تعطات لي فرصة باش نهضر على هذا المشكل هذا اللي كيعانوا منه بزاف ديال الناس في المنطقة. donc الشق ديال الفيلم هو الفيلم الصراحة فيلم زوين، الصراحة ماشي غير زوين، يعني واحد الطائفة ديال الشباب انهم يبدعوا في هذا المجال ديال السينما او في المجال ديال الافلام، اللي هو الصراحة هذه الفكرة هذه ما كايناش في المنطقة، يعني منعدمة هذه، والناس ما عندهمش الجرأة باش انهم يوصلوا لهذا ال niveau. الصراحة هاد الدراري هادو اللي داروا هذا الفيلم هذا تبارك الله عليهم الصراحة. والفيلم الصراحة كلشي كيهضر عليه بالنسبة للمنطقة، راه كلشي كيتداول هذا الفيلم هذا، وكان فيلم زوين بزاف. والصراحة وكان اجمل الطاقم التقني ديالو، كان اجمل من الفيلم بطبيعة الحال، حيت لولا هذا الطاقم هذا ما كانش هذا الفيلم غادي يطلع زوين، ما كانش هذا الفيلم هذا تقدموا فيه بزاف ديال النصائح، ما كانش هذا الفيلم هذا غادي يعالج مشاكل ديال المجتمع التغبالتي ككل، ماشي غير في دوار ايت منان وانما جميع دوار ديال جماعة التغبال، لان تقريبا عندنا نفس المشكل. يعني لولا الطاقم هذا ما غاديش تكون عندنا اليوم واحد الفكرة اننا نزيدوا بها لقدام، ما غاديش تكون عندنا واحد الفكرة باش اننا نعالجوا هذه المشاكل ديال المنطقة. رغم ان بزاف ديال الاطراف خرجوا في هذه الفترة هذه، يعني هاد الاطراف هادو اللي نهضر عليهم هما كانوا في الاول ضد الفكرة اصلا، ولكن من بعد ملي شافوا الفيلم عجبتهم الفكرة، ومن بعد بداو كينتقدوا. انا الصراحة ما عرفتش هاد الناس هادي كيفاش غادي نصنفهم الصراحة، لان هنا راه كندخلوا على الانفصام ديال الشخصية، او لا كنقولوا مجتمع المتناقضات. بنادم كيتناقض غير مع راسو، كتلقاه في الصباح عنده راي، في الغداء عنده راي، وفي الليل عنده راي اخر. إيه خصها دور فيها كرا. معنا واحد الشخص ايضا اللي مثل في هذا الفيلم ديال اكالينو ايدا منينو، اللي هو طبعا المنتج ومخرج الفيلم. الان غادي نقدم لكم السي محمد وعمو باش حتى هو يعطي التصريح ديالو على هذا الشيء اللي وقع في هذا الفيلم. السلام عليكم السي محمد. وعليكم السلام ورحمة الله. كنتمنى انك تفيدنا في هذا الشيء اللي وقع في هذه الضجة اللي وقعت هذه الايامات في هذا الفيلم. اش غادي نقول لك، الضجة توقع يعني ودني كاين كورد ما غيضل الحدث يوقع اللي اتفقنا الفيديو يا الجزء المقطع الفيلم اكالينو ايدا منينو غادي تنشر في الفيسبوك. نعم. تينا مستحيل ما ديك زعما يضل الحدث يقم هذيك الحال، حيت علاش؟ نعم. وراي الا دنك نعم. الامين حد اختك ديبار كما هي. نعم. دعانا هذيك بزاف في المونتاج، تقريبا شهر المونتاج السهير ليالي. يعني وني يفهم الدومين المونتاج تسن معاناة النبي ستيلين. نعم. تكرفيس داك كرفسخ. حاول انني ادو تبارطاجي غد الدراري اللي كنت خدمة. علاش؟ باش انه ينتشر في الاخر. اشكون كاين السيد ناميتكر. نعم. الوحيد ناميتكا سنختها. يعني انت اسني قاتي بارطاجي، حيت اللي كان يعني مرت كان يعني يضمن مغدونا. نعم. ورنا كا كيشكا قادي نحكي اختي كراد مدن مغد اربعة حشومه اشكا السيد مغدو، يعني كي اختي نسيت. يعني كيفاش يعني ورنا دوك الواحد باش انه ينشر فيديو. نعم. يعني خيانة الامانة تسمى تدخ. نعم. دا توصوغ مدني يضني ادو سر التيق دا ديك شتا بنادم 10 ديال تشاك. نعم. ورنا كيعقين تدا شكون يعني كاين وجين زعما داير تقيم كاينك بنادم درت الثقة. انت فاهم بنادم يجي يشرك الطعام دونا تيني ما كاين لا شيء ترى ما كاين علاش. ولكن الوقت بالضبط درك باللي ان الثقة ادور ستكاتي بزاف. حاول بنادم ما تواصل تعيش بنادم. نعم. ولكن ديما حذاري، كون حذاري، تلقى بنادم حذاري. نعم. إيه خصها دور فيها كرا. الفيلم اذا وين وقع التسريب، يعني مثلا الرسالة توجهت وضع مثلا تسحر تسريب الفيلم. والرسالة تيدور يعني اصلا مادام ما ربما انسان زعما الناس يسروا ما قياك مثقف اصلا، زعما الانسان لا داعي يروح حتى جاكو انا داس نبدنا الحاجات تقام، يعني اسناني ربما يقاتل في غرايس ما تغلوق، يعني لا داعي يكون نقول يسد الحوايج نتسكر، يعني تيهضر بوصافي. يعني اشكون غادي تحطم ويدير السنين المجهودات في ديك الفيلم كان اوفسيت الطاقة غير هو غير يكتب السيناريو فراد في الفيلم. يعني تلقوا صغيرات لمدة شحال تترواج في السينما مثلا غير دماغ فرد تسولياسا يدو ديال انت الانسان غير في ظرف او تحاح تبنى، يعني راه صعيبة. مثلا شكون كون زرت مثلا الميدان دانا مثلا كيف في التشكيلي انت تسكت المستمع تسكت الطابلو طوفت الفكرة زواليت المدة عاد تبدوت عاد غير تنمات ماشي هادو خاوي تاع المدة كي غير تفكر في راسك الطابلو دهيني سكري كي غير ادنش الطابلو كان يعني عاوداز، يعني مشكلة غير كوس يعاود يا نفسك وانا عاوداز يعني يقل حنا شوف الفكرة تاع سكري كي شحال من الفيزيوتير وتيهضر به. وبالنسبة للشباب يبدا مثلا يبدا الفيلمي ربما انهم يلقاو هذيك الحال، يعني باش كتنصحهم؟ والشباب ما عليهم غير بالصبر، ان شاء الله تحاول ما تكون ما كان الحل اللي قال ايجابي تكون السيد الندوني سكر نوني الفيلم انت يتراجع في الاخطاء ديال سكر شكون دستوري قانوني صراحة، يعني شقا صراحة ولا تقبل قوة ديالنا مهما كان ما يقبلنا القضية. إيه خصها دورتي عشرة. عاودي الفيلم الصراحة الشباب فراس المجهود نتاعهم الله يعطيهم الصحة، واخا دوز فرج غنكين كنقرا غير المقطع. نعم نتدون ديال الفيسبوك الله يعمرها دار زعما خدمة اللي تقام يعني قامت الدور النص. نعم الفيلم في مستوى رائع. ما استشجعت مثلا الشباب يسرى تزيد ناس لقدام من هذا الوقت؟ لا الشباب خاصنا نشجع لقدام، خاصنا نشجع تشجيع. نعم فهمتيني، خاصنا نشجع الشباب لقدام باش ان شاء الله الفكرة ازالت خطر، فهمتيني؟ نعم ان شاء الله زيد خطر فكرة قدام ان شاء الله. ان شاء الله. اذا وين وقع التسريب هي سياسة الفيلم قريتين في الفيسبوك، يعني اللي قلنا بهم يعني ما نصحتيين غير الرسالة تاع توجهات الشخصية ونيت خدمتنا ماشي العمل الانساني هنا، حيتاش الفيلم اصلا لان ديك اكيد بعض الحوايج تا نخفينا الحوايج نيت كاملة. donc شنو غادي نطبق يعني كما في تقدر تبلغ المجهود النكيين كان يان يسول سواء الدراري سيرنا قلت كينا تسيرتنا الاخطاء انها ليس بعمل انساني. إيه خصها دورتي عشرة. السلام الاخوان، المهم ما نتيامت انا والون المهم تغدي راه وضحيت المسالة وصافي فهم المسالة هي مهمة في خصوص الى الفيلم اشكو توسرب الفيلم ود الاخوان ين المهم ين خلات يسرب الفيلم فهم انا تناخ يعني وانت يعني وتيطرنا ينصحت يعني اي اللي غن المجهودات نسكر اللي غن القتال نسكر يتازيرو ينصح مي الحمد لله. المهم تقول لنا ود الرسالة بعد الحمد لله الاولى الفكرة. المهم ماشي داون تنين المهم تخليان الخائن كي اشكو ماشتيني سنتيكال ديني تبدا صغير خصها. المهم الثقة وتلي فهمت وليت تلقى بنادم الثقة بزاف، يعني الثقة تلي قاو ديال انت ساعتي اشكو يا يا نزيد نغير ولا اني ونا غير ما شتيني يعني افادت الخائن يعني وريكي كان رجاز وريكي كان بنادم تفهم ماشي داونتني اشكو شقاص اصلا نقر تروز يعني ناس تكتلف في عالم تيني زرات الدراري مساكن الشان تاع الشان في الاخر كيدو تاسني ناقص زيرو يعني ما جاتش ماشي الفعين ولاد الناس هنا تفهم يعني ماشي تروكزة صراحة الله ما وديني عاود يتمازال تلعب كلها وصافي. يعني الدراري اخواتي كيف حالنا هنا الفيلم تشان تمارة ديال بصح شان يتقاتل مساكن يعني وشكون ديال مثلنا الفيلم. الوساط يا لا المخرجين لا الممثلين لا المصورين لا قايد الديكور. يعني تنشات تمارا ربي سبحانه وتعالى راي اسم تمارنا نتشي الصح. يعني نحاولوا نكوني نحاول يتمازرت مثلا نزرع كان الدراري كان الشباب مثلا بينات الموهبة نسنس بينات يتغوصني لأن نحاولوا نكوني أسنعاونوا نكوني نساعد ماشي الماديات ولا أسنعاون راسو ولا حلانة نتشجع باش نطيح المراد. أما القضية داسك الوحشي داغ يعني وتغني تطرنا كان الصح. يعني إلا الحماس غيلان وتغني تنخص زيرو شكو محياما نوانو كل الفيلم داتي نسولو اشكو نسيلو نكونو سرات نسف الفيلم دا صح. يعني نسل رات نسكي ضغار نياضن رات دفاكي ضغار نياضن واحد دينا رات نسف خطفه مي كي داونتيني. يعني واد اخويا يسرب الفيلم اقسام ربي الحق ودي المهم راه ربي كبير. خصها دورتي كره. وبالنسبة انت كيفاش يعني سقتي الخبر؟ والله العظيم راه تصدم عاود السي محمد، اقسم بالله العظيم قيمة يناوت الشمته باش بنادم صعب تافو الشيخ تافو تصعبين وتتمارى باش تد بنادم كياسين في ما تحشونا والله الا حشومه نيت. تكرفستوا في هذا الفيلم وعانيتوا بزاف. واش هذا الشخص كتظن بلي انه تا هو معاكم ولا شي واحد مثلا غريب؟ كيفاش كتظن انت ان يكون هذا الشخص؟ المهم الله اعلم ورنسين. نعم لا يعلم الغيب الا الله، ولكن بلا ما تيضر بو صافي هادي سامز ربي الحق. اللهم امين. وشنو هي الرسالة اللي كتوجه لهذا الشخص؟ اصلا بنادم ناكل غسيل لي الضمير وغسيل لي والو الشعور اصلا غسيل لي باش بديت بنادم كيسكر الخيانة كاع نونا صاحبي بزاف والله العظيم حشومه صاحبي الصراحة حشومه هادشي. اتمنى بنادم منا غير يراجع يخفن صراحة. حشومه هادشي ما كيدارش يعني في البلاد اللي فيها مثلا الانسانية وفي البلاد اللي فيها مثلا الناس اللي تيحشموا. ودابا السي حسن واش انتم غتتبعوا هذا الشخص ولا كيفاش؟ واش غتتبعوا قانونيا ولا غادي صافي غادي ضروري ان شاء الله لانه كان اننا كدر ان شاء الله قلنا نتابع لنا نوال ان شاء الله. كنتمنى ان الرسالة توصل لهذا الشخص اللي دار هذا المشكل وهذا الشيء ما خصوش يتكرر مرة اخرى. وشكرا سي حسن على هذا ربي يخلق. اللهم امين. الله يهدي ما يخلق. وكنتمناو ان الشباب راه المشكل دابا كتجيك غير من الناس اللي قاريين، ماشي هذوك الناس اللي ما قاريينش. هادوك الناس اللي قارين فاش كتلقى المشكل، اما اللي ما قارينش راه ما قارينش، راه تنقولوا ما قارينش وما كيديروا حتى شي حاجة. ولكن نعم حل نعم نعم. والله يهدي ما يخلق. راه بحال هكا تيخلي الشباب انهم يتراجعوا. راه خصنا حنا، راه حنا اللي خصنا نكونوا قدوة للشباب اللي كيطلعوا. راه فاش تندير واحد العمل وكنتعذب وكنتكرفس وكنجي عاوتاني نجي لهم من واحد الجهة اخرى راه كنريبهم. وكنتمناو لكم السي حسن التوفيق. ولكن هذا الشيء ما خصوش انه يخليكم تفشلوا. لا لا لا، زيدوا لقدام وراه دار فيكم الجهد ومسيره موفقة. بالعكس نكون بنادم نا كيطلقوا باش زايد انا يدا فلام يظن ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله كنتمناو لكم التوفيق ان شاء الله. الرسالة ان راه هو المسالة هي اخلاقية ما نغد ممكن التني متابعه باش تتبع الدراري، ولكن سميتو باش غادي يستمر مثلا ايضا نبدا الدراري مثلا شكون يداوكيه وانت ما زرت كلشي، وبالتالي باش تستمر المجموعة مثلا الانتاج خصها سميتو بدنا تفهم المسالة بان المجموعة مثلا ترى الدعم، وبالتالي خصها تندعم، خصها تزايد، خصها ماشي نرزم او نوري غير مثلا هادي ساهم مثلا والله يدافع على الحركة مثلا الفنية مازيرت يكاسنا غير استساب هذا الدراري تخدم فهمتي، ماشي هذا رزن من الدنويات. وباش كتشجع هاد الشباب اللي داروا هذا الفيلم؟ نشجع الشباب طبعا هذا سميتو هذا فوالا هاد زيد نسو قدام العمل الفني تمازيرت كلشي، نغد العمل الثقافي بصفة عامة يا كلشي سميتو ماشي لا ما سني التعاون يعاونز وري اللي كاس نستسيع خصها دورتي كره. donc هذا راه في حد ذاته راه انفصام في الشخصية. اما باش توصل بين الدرجة او لا باش توصل بين الوقاحة ان نضربوا في الطاقم اللي دار هذا المجهود كامل، هذه راه ما كيديروهاش الناس اللي الصراحة ما عندهم حتى شي ضمير، ما عندهم حتى شي ضمير، ومازال الناس كيفكروا هذا راه ما عنده الحس ديال الضمير، ما عندوش. اول حاجة normalement خصنا نراعيو الطاقم التقني اللي قدم هذا الشيء هذا. والصراحة تفاجئنا وتصدمنا نهار شفنا الفيلم انه تسرق. وتلاح في مواقع التواصل الاجتماعي بدون اذن ديال الطاقم التقني اللي صار على هذا الفيلم هذا. Donc اشنو كنستنتجو هنا؟ كنستنتجو باللي راه حنا عايشين في واحد المجتمع اللي باقي متخلف. راه التخلف الاخوان او لا الجهل هو واحد الحاجة اللي خصنا نحاربوها. الجهل راه خصنا نحاربوه، يعني لا، حيت ملي كيكون فينا الجهل هنا كنضربوا في الطموحات ديال الناس، هنا كنضربوا حتى في الافكار ديال الناس، كنبقاو نضربوا فيهم. علاش اصلا حنا غادي نوصلوا لهذا المستوى هذا؟ وشنو كتجيك الضربة؟ كتجيك الضربة من هذوك الناس اللي كنتي كتظنهم واقيلا انهم غادي يعاونوك، من الناس اللي كتقدر يعني تتكي عليهم باش انهم يدفعوك لقدام، ولكن للاسف الشديد كتلقاهم هما اللي كيطيحوا بك. والصراحة كنزيد نشكر الطاقم التقني ديال الفيلم، يعني بدون استثناء ما غاديش نذكر السمية ديال حتى شي واحد فيهم، حيت انا الصراحة عزازين عليا كاملين، ولا بالنسبة للممثلين، لا بالنسبة للناس اللي سهروا على الكتابة، بالنسبة اللي سهروا على التصوير، والناس اللي سهروا على المونتاج ديالو. المهم كان عمل شيق جدا، وكنتمنى ان الفكرة هذه تتكرر مرة اخرى في المنطقة، لان الصراحة المنطقة محتاجه للطاقة ديال الشباب، ومحتاجة لهاد الافكار هادو، ومحتاجة اننا نعالجوا بزاف ديال المشاكل في المنطقة. وكنتمنى هذه تكون بداية موفقة ان شاء الله للشباب ككل، وشكرا لكم. صراحة راه حشومه هادشي اللي دار، ويعني هادشي راه ما كيدارش من باب الانسانية، يعني من بعد التعب والمعاناة اللي عانوا الدراري، صراحة راه حتى حنا بقى فينا الحال، وحتى حنا راه مشاركين في هذا الفيلم. والله يهدي ما خلق، هادشي راه ما كيدارش عند الناس اللي عندهم ضمير، وعند الناس اللي عندهم اللي تيفكروا بالانسانية. راه المشكل دابا فاش كتبقى مع بنادم كيهضر لك في الانسانية، وكيهضر لك بزاف ديال الحوايج، وكتلقاه هو اللي كيدير وهو اللي كيفعل. الثقة يا ودي، والله يهدي ما خلق. الثقة وكنتمناو هو الثقة. نعم. ثقة بنادم. نعم. الحمد لله ملي كان نيت نغي بنادم زدنتني زندوا واني للاسف. وكنتمنى ان الرسالة توصل، وحتى هو الله يهديه الا كان مثلا تيفكر انه مازال يخرب الدراري ومازال يدير للدراري، الله يهديه، هادشي راه ما كيدارش. وتحياتي للسي ايوب، وشكرا على هذا التصريح، وكنتمناو لك مسيره موفقة ان شاء الله. غير هادشي ما يخليكش انك تفشل، وما يخليكش انك تراجع، حيت الحمد لله راه قال لك العكس، قال لك الانسان فاش كيبغي مثلا انه فاش كيدير شي حاجة وكيضربوه الناس في داك الحاجة اللي كيدير، راه بحال اللي كيشجعو. يلا دابا كتكون عندك القوة، راه السهم فاش تتبغي تطلقو راه كترجعو للور، عاد كتطلق ليه عاد كيمشي. ما خصكش تراجع دابا، خصك تزيد لقدام، ومسيره موفقة، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. شكرا سي، الله يهدي ما يخلق، اللهم امين. خصها دورتي اخيرا. بالنسبة للفيلم وقع تسريب صراحة، يعني يكونوا السينما تسربنا. يعني بالنسبة للمستوى شي مثلا غدا استجاعه الشباب الظن يسير الفيلم يسير زاد ناس قدام غدا دان سرب مثلا قد نخلق ما ضروري، يعني لكل حدث ولا حديث. نعم. خصك يعني داك سيرت المحله تلا بدات دونت العراقل كتقول. نعم. يد نكي الا هو الدري كيسول مثلا في الايجابيات، الا هو الدري كيسول في السلبيات، واخا تكون تفرق. يعني نجاح دادي دونت لا بد ين الشيطان ين كيدغسي، المهم لا بد ديك تزيا اجوتي ترى. نعم. اذا داك تدعو بانه يخصوري للفشل، سميت الفشل وتيلي تيلي الجدية تيلي المثابرة ان شاء الله بالعمل الناجح ان شاء الله. وفقكم الله. شكرا سي حميد على هذا، الله يحفظك. خصها دورتي اخيرا. كيداو النقل. المهم الدراري شنتا مارا ديال بصح، شنتا مارا يتقاتل الدراري، يعني كنت تخيل كي تخيل غير الصيف ميلي يصيف كيدا نسيلان نسلام نخلا جوج فهم. والله الا سخون ديال بصح، والله الا سخون سن والعريق، والله الا العريق بالله. يعني بنادم يتعرق مسكين، يتعرق نصفاد العريق باش نصور اللقطة مع تسنط اللقطات، يعني كل لقطة داكس تصفات العريق باش او كتاسي الكاميرا سيدا العريق. يعني المصور كذلك مسكين دا يتعرق، يعني تخيل كي دا يطفو الكاميرا مثلا 3 دقائق 5 دقائق 10 دقائق، يعني راه تمارا نيت المعقول. دخلات التقنيين مساكن، المهم كلشي تفهم، لا ممثلين لا الديكور كذلك مساكن تقاتل ديال بصح. يعني اخويا اذا انت ما راني تنيسن غير انك سيزرينا يا الصح، يعني تبور السيناريو كذلك الله يعطيه الصحة من هذا المنبر، الله يعطيه الصحة. تخصص صراحة الله الجائزة الأوسكار نيت والله العظيم، يعني. تصيفط الفيلم هما اللي سكرتيكس، لا سكرتيكس الادوار، سكرتيكس شلا حوايج، يعني تستاهلت الاوسكار، تستاهلت الجائزة يا حلال. وتبارك الله عليه. نقول مونتاج انت تيكافح مسكين، ينقص هذه دا نقص هذه دا، والله العظيم يتقاتلوا انت، تقاتلنا الدراري صحاب الديكور، صحاب لا الممثلين مساكن، والله تقاتلنا بزاف مساكن. يعني ما ونتيني غواد هذيك كيف هذا صاحبات وتا غيدخص زيرو، والله العظيم ما بلانش صراحة الله ما بلانش، مي ماشي مشكل. يعني شكون سنتك صاحبي، ما كيرزن بزاف داك الرزيدان. كان انا صاحبي السنتي اسموني كيقربيت بزاف، يعني داك الرزا داك الطياح المراد مشاوت كانوا برا، مشاوت كان وتمازرتي هادنا صاحبي، وتمازرت داني صاحبي وغزاك انت صاحبي سكراك البلان، مشكلة الا هيك يعني ديك سنيت في الاخر ما صدقش. ولكن الحمد لله، mais الحمد لله ما تنسخوك غير الفيلم، الحمد لله ما اشكو يسيل الجزء الثاني ان شاء الله. الحمد لله ما دي كي ما وسد دي باينة وديك الحوايج، الحمد لله ما تنسناك دغيا، فهمتي كي تونتيني. ايوا تينا تيقاو دايت مازالت، المهم تحاول ما تدعم الشباب وصافي، حاول انت والجمعية تدعم الشباب شوية، يعني اسرا تسمع مثلا كان يعني تزرا كان المهم بعد ساعة وناس تمشي دايلان. تبارك الله عليكم. إيه خصها دورتي اكيرا اخلف باش قلتي وحسن.